السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في قناتنا المسة احترام في تاتش. اليوم سنقوم بتعليمكم كيفية تركيب لاصق زجاجي. أغلب الناس لا يعرفوا هذا الشيء، هي مسألة سهلة لكن أغلب الناس لا يعرفوا هذا الشيء. سنريكم كيفية تركيب أي لاصق. قد شرحنا من قبل تركيب اللاصق الليزر، والآن سنعلمكم تركيب اللاصق الزجاجي العادي. هذا هو، تابعوا معنا. أول شيء نقوم بمسح الشاشة جيدا